أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول صدق الله العظيم. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم لا يأتين على أمتك ما أتى على بني إسرائيل حزب النعل بالنعل حتى إن كان منهم من آتى أمه علنية لكان في أمتي من يصنع ذلك إلى آخر الحديث. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته